السلام عليكم ومرحبا بكم. صباح النور يا البنات، واش راكم؟ لاباس؟ شوفوا نهار اليوم راه البرد يقطع والمطر عندنا احنا في البرج راهي هكذا دايرة حاله، يدرى الجوايه الاخرين كاش مطر ولا. ندعيو بك رب العالمين وخلاص. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين، اللهم اجعلنا ممن دعاك فاجبته وتوكل عليك فكفيته، امين يا رب العالمين. نوضو صباح بكري نحلو الدار تتهوى، نديرو شوي قران ونتوكلوا على رب العالمين. ننفض الفراش، نعدل البنك تاعي، نهز الفراش تاع الولاد، نحل الدنيا تتهوى شوي، نمسح الغبرة من هي. اليوم مانيش راح نسيق، نمسح بك بالنشافه، الدنيا نظيفة والبرد وما نسيق منكم بالميوهات ما والو. نعقب برك بالنشاف، نمسح هنايا الكوافي، شوفوا كيف راه حالته حاله والغبار. لازم يوميا الغبرة، راه عندنا عشرين للجهة اللي فيها وكل راهم يبنيو ويكسروا كل يوم التراب مرمدونا. نمسح الغبرة، نمسح الكوافيز، قلت لكم نمسح الحالة برك ونروح نكمل من هي شغالاتي. راني ساخفه عليه دوك ال miroir هذوك اللي يحطوهم فوق ال coiffeuse، يديروا فيهم البارفان ولا les crèmes. كش ما وحده فيكم تعرف طفله هنا في البرج تخدمهم وتبيعهم، قولوا لي تعيشوا بين commander من عندها direct. خلينا نروح نضل نحوس في الحوانت ونشيطو طول من فيسبوك وخلاص، ما نخرج ما والو. مع المرض هذا نقصوا شوية الخارجة ويا ربي، presque رانا كل دينا مرضى، ما كانش واحد هنا في الجزائر ولا في الجوية الاخرين ما داش مرضى، من واحد لواحد يمرض واحد في العيلة يدي معاه العيلة اكل. ربي يستر برك ويجيب الخير. voilà نمسح الغبرة بالامير هذاك ننظف، دوك نزيد نمسح المري ولا شوفوا المري كيف راه مطاشي من هي. شوفوا البنات كي تخلص لكم ال déodorant ما طيشوها ما والو. شوفوا انا كيفاش ندير لها، نحلها من تحت ونديرها اكيس. عين تقولوا لي حتى قرعه déodorant، ايه ما نطيش والو يا اختي، احنا اقتصاديين. نحلها من تحت وندير فيها الصرف ولا غير نلقاها كي نعشي نشري حوايج للدار مواعن ولا دراويت ولا غير نلقاها وتنحي عليا غمه. نظل انا نروح نشري اكياس من برا، déjà فيهم الرسومات تاع les شيشرا وهذوك تاع الحديد، ما يعجبوني ما والو. الاولاد صح، لا لينا حنا الكبار لازم نفخر ولا خلي نحل déodorant ندير فيها ونتهنى. voilà شوفوا حين الوصفة تاعنا راح ندير la soupe حساء الخضر، يجي هايل ووقته مادام راه المرض والبرد وهذا واش يسلك. عندي بطاطا، جزر، جريوات، شوية عدس احمر، وتوابل فلفل كحل، زنجبيل، كركم، ربطه معدنوس. هذاك ال carcasse تاع الدجاج نحيت الدجاج دوك نوريكم شحال ندير به، خليت ال carcasse برك. الثاني البصله وطماطم، عندي هذه البصله تاع الورق ما عنديش الاخرى، même هذه بنينه هايلة. نفرغ الخضرة تاعي في القدرة، نخلط كلش مع بعضها، البطاطا، زروديه، البصله، الجريوات، نخلطهم ونزيد التوابل تاعهم. قلت لك فلفل كحل، كركم، زنجبيل، ورقة رند، وشوية معدنوس. نزيد الطماطم وال carcasse هذاك تاع الدجاج، ونخليهم يتقلاو بالعقل في شوية زيت. نزيد هنايا العدس الاحمر، اللي ما عندهاش العدس الاحمر ما ديروش بالخضره برك تجي بنينه. الخضرة اللي عندك ديريها، واش عندك خضرة، بسباس، alors لا القرعة هذيك القرعة اليقطين كيفاش يقولوا لها في الجوايع الاخرين، حنا نقولوا لها القرعة في البرج. هذيك ثاني تجي la soupe تاعها عسل. ولا قلت لكم العدس هذا مو اللي عندها ديرو مليح اكيد وصحي، واللي ما عندهاش دير الخضرة وحدها برك تجيكم هايلة تسخف. نخليها تتقلى مليح، قليو الحاجة تاعكم مليح، ومن بعد نمرق. Voilà، مرقتها بماء سخون هنايا، نسكر عليها ونخليها من هي طيب. ونروح شوفوا، نسكر ونحطها في جنبني. وشوفوا الدجاج اللي نحيته قبيل من هذاك الصدر، قطعتوه بالطول، شوفوا مارس طوال. راح نديرو دجاج كنتاكي، هذاك الدجاج اللي نتبلوه ونديروه في la chapelure والبيض، يجي هايل العسل. انا موالين داري يحبوه، يموتوا عليه، كي الزوج كي الاولاد يموتوا على هذه الوصفة هذه. قطعت الدجاج بالطول ونتبلهم، ندير توابل الدجاج، ندير فلفل كحل، زنجبيل وملح، ندير في récipient، نخلطهم مليح. عندي قارص وموطارد ومغرفه زيت زيتون. نعصر القارص هنا، نعصرو في يدي، لا صفايه لا والو، ما تقولوليش. نعصر في يدي، نطيش العظام من هيه، ونزيد له ملعقة تاع موطارد ونزيد له ملعقة زيت الزيتون. فرغ التوابل، نخلطو مليح ونخليه يترقد بجنب. يا من الاحسن كنت تبداي فيه هو الاول. انا سما نحيته، قطعته، سبقت في la soupe ومن بعد درت للدجاج. نتوما سبقوا فيه هو الاول باش يشرب هذيك التوابل مليح. كل ما يشرب توابل يجيكم الطعم تاعو بنين خير. Voilà، نزيد له هنا ملعقة زيت الزيتون. اللي ما يحبوش الطعم تاع زيت الزيتون يديروا زيت نباتي عادي. نمزج المكونات مع نمزج عفوا توابل مع الدجاج هذاك مليح، ونحطهم من هي يترقدوا. شوفوا هنا يا بنات، حندير البطاطا هذه، البطاطا مقلية ومتبله. شوفوا نقطعوها شوية، مش كيما البطاطا المقليه، شوية عريضة وكبيره. نقطعوها ونحطوها تغلي في الماء كيما نقولوا ثلث الطياب، مش نص الطياب، تغلي شوية برك، واحد 6 دقائق 7 دقائق ونحيوها، مش حتى تولي نص طياب، شوي برك يدخلها شوي برك هذيك السخونه تاع الماء ونحيوها. كي نحيوها من بعد نتبلوها ونقليوها. يا ما تصوروش واش تجي بنينه هذا البطاطا، تجي هايلة سواء مقلية ولا في ال four، تجي تسخف تسخف. نحطها تغلي. غسلت هنايا السلطة مليح، درت لها قطرة خل، غسلتها ونعصرها ثاني. نحط نوجه هادو الحوايج اللي يحكموا لي دوك نحيهم على طريقي. نعصر السلطة مليح ونحطها من هنا، بعد نزين بها ال plat ال salade تاعي. هاي شوفوا البطاطا بعد ما شرشمت لي شوية، شوفوا كي حليتها شوية برك شرشمت، نتبلها شوية فلفل الكحل ما تكثروش، شوية برك، شوية زعتر نحكها في يدي، وثوم وملح، ونزيد لها شوية معدنوس ونخلطها هكذا بيدي باش يدخل هذيك التوابل تدخل في البطاطا بالعقل برك، ما نقريميش طايبه مليح بصح سيسوها، خلطوها بالعقل. نخلطها هكذا مليح وندير شوية زيت في المقله ونحطها تتقلى. ما نديرولهاش الزيت في المقله كيما نقليو الفريت، انا كي نقليو الفريت نكثروا الزيت، هنا ديروا شوية برك. اللي يحب يزيد ملعقة زبدة ثاني تجي مليحة، خلط زيت وزبده تجي هايلة. انا درت زيت وحده حطيتها تتقلى، ثاني نقص للغاز، ما تقويولهاش للغاز، وساعة على ساعة استعيدوها وقلبوها. شوفوا الدجاج تاعي بعد ما تبلناه قبيل، كي تبلناه جبت بيضة خلطتها مليح وفرغتها فوقه. انا نختصر هي باش نظلوا نهزو بال morceau ونديرو في البيض ومن بعد في la chapelure وفي الفارينه ونقليو، يحكم لي الوقت وانا راح عليا الحال، ما عنديش وقت بزاف. صافي خلطت البيضة لوحتها في الدجاج هذاك تاعي المتبل، وطول نرمدها في la chapelure تاع الخبز، تجي كيف كيف خير من نظلو بالخطوه. دير في la chapelure، زيد في البيض والفارينه، نقعد معاها انا نهار هكذا ليه ليه، تجيكم هايلة. ويحكم la chapelure مليح في البيضة، تهنيو دوك تشوف رمدو في la chapelure مليح ونحطو يتقلى، تجي طابله هايلة على الكيف. هاي هنا بعد ما وجدت لي la soupe تاعي، نحيو الرند ونحيو ربطه تاع المعدنوس هذيك ونرحيوها. نرحيوها مليح حتى نذوب خلاص، ما يبقاوش فيها الحبيبات تاع الخضرة هذيك، تترحى خلاص ونحطوها في la soupière ولا نزيدو لها شوية معدنوس من الفوق، تجي تسخف. voilà هنا نرحيها، ها هي واجدة. شوفوا كيفاش تجي عقد الله الله، تجي عسل مع البرد هذا يا خوتي. ها هي البطاطا تاعي، هذا البطاطا عسل. ولينا خلاص ما ناكلوش حنا الفريت وحده، هذه لازم هذا البطاطا اللي متبله فيها ريحه الزعتر تهبل مع الكسرة حمية تسخف. شوي سلاطه وجري، درت سلاطه وراك شوي زروديه بطراف وخلاص، هذا مكان. شوفوا البطاطا كيفاش تجي تتقرمش، تتقرمش وريحه الزعتره، يا واش نقول لكم، ديروها وتشوفوا. شوفوا الدجاج ثاني كيفاه مقرمش، عصروا عليه شوي قارص برك وخلاص. voilà جربوا هذه الوصفات البنات وقولوا لي في التعليقات، ان شاء الله ساهلين. وانتهلاو في رواحكم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، في امان الله.